مو انت قلعتني امبارح، شو نسيت؟ رئيسي، من اليوم وطالع ما بتغيب نهائيا عن الخان، فهمت؟ ايه امرع وجب، في شي صاير شي؟ روح لشغلك. نحن بنفهم انه البنت هي صاحبة القرار، بس هذا ما بيمنع انه انت يكون لك موانع عليها يا صديقي العزيز. شو قصدك جناب المحتسب؟ بدك يعني اجبر بنتي على شيء ما بتريده؟ لا، بس حسسني انك مهتم بحسبي ونسبي. صدقني حاولت، بس البنت ما بتفكر بالزواج بالوقت الحالي. هلا هي حجة اكل عليها الزمان، كل البنات بيقولوا هيك. ها هاو جناب المحتسب، ها هاو، شو قصدك؟ بنتي عم تكذب؟ حاشاها من الكذب، بس في سبب منعها عن مقابلة ابني، وهذا السبب لازم نعرفه، وبس نعرفه منعالجه. اسمعني جناب المحتسب، ما في واحد عاقل بيرفض يحط ايده بايدكن، حسب ونسب وجاه وعز، بس انا وبتمنى تصدقني ما عندي رغبة افرض على بنتي شيء هي ما بتريده، خصوصا انه انا ربيتها تكون سيدة نفسها وما بتعمل الا الشيء اللي بيعجبها. طيب بتسمح لي اقابلها مرة واحدة وبيبقى القرار عندها جناب المتصرف. انا بتمنى ما ترفض لي هالطلب، وشو ما كان ردها انا موافق. معلش تخبروني اللي جايبيني لهون؟ يعني ما بتعرف حالك شو عامل؟ عامل كتير شغلات ايام الجهل، اما هلا التزمت بالبيت وبالعيلة وريحت راسي من العي. يا بتحكوا لي شو بدكم مني يا اما دكوني بالحبس. اصلا العيشة عندكم احسن من برا. عالمالية هون عم تطعمونا وتشربونا. بدك تقتلني؟ مو أنا اللي بدي أقتلك. بعرف، بس أنت كنت رح تنفذ. أنت صرتي تعرفي الحكاية، أنا انلعب علي. هلأ بكل الأحوال أنا كنت رح موت على إيديك، وما بظن صح يمرق هالشي بدون عقاب. ما رح عدلك نفس الحكي اللي حكيته للأفندي. يلي بدك إياه اعمليه، ما عاد تفرق معي. الرب واحد والروح وحدة. بعدين نحن تعودنا على الظلم. شو عملتي يا خانم؟ قتلتيه؟ قاومكم، قتلتوه بعد ما اعتدى على حدا من العسكر. هذا اللي صار. وما كان عبده موجود ولا حدا من الحريم، كانوا تاركين المغارة وهربانين لمطرح تاني. وهذا مين بيكون؟ هذا بيكون المخبر. تركته عايش، قلت لحالي بلكي بيلزمك. شو صار بالبقايا؟ قتلنا وشردنا كل الرجال، اللي هرب واللي زت سلاحه واللي مات، والنشمي اللي هو الراس تبعهم انا خلصت عليه، وجبت لك هذا الكلب ليعطيكي كل الاخبار. شو اسمك انت؟ سيفو يا خانو. وين عبدو وباقي الرجال؟ ليش ما كانوا بالمغارة؟ عبدو أخذ الحريم وكم حدا من الرجال وترك المغارة. لوين راحوا؟ يلي بيعرفني بيعرف كتير منيح إنه أنا ما بحب عيد حكي. سألتك وين راحوا؟ احكي ولا؟ راحوا على ضيعة الجاويش سفح الجبل الغربي يا خانم. دخيلك لا تقتليني، دخيلك. بدور معهم؟ ايه ايه معهم، بنتك وابنك كمان. ويا علامتي شو ها؟ على السريع يا شباب، على السريع، على السريع. انتبه، على مهلك، على مهلك، على مهلك، على مهلكم عليه، لا تحركوا بزيادة. يلا يلا بسرعة عجل. على مهلك، على مهلك، شويش شوي شوي سطحوه شوي شوي سطحوه على مهلك. روحي روحي شوي دور. كل شي عملتيه بحياتك بكفي، واللي بدك تعمليه هلا بكفي تاني. النشمي اكل قلة ببطنه، نص دمه مصفي. خليني اشوف شو فيني ساوي. ما بعرف شو بدك تساوي، بس هذا الرجال له برقبتي وحده كبيرة كتير، منفذني من الموت. بده يعيش كيف شلون ما بعرف. طيب طيب خلص، انا يلي بعرف، بس زيح من وشي خليني اشوف شو صاير معه. شو هو؟ قومي وليه؟ لوين؟ روحي بسرعة نادي لعمتي، وبترجعي انت وياها على السريع مشان تساعدوني. يلا يلا يلا. اخلوا يا رجال، اخلوا. عبدو وجركس خليكم هون. بكرة الصبح بتكون أبي هون بالخان، فهمت؟ بأمرك يا كبير. وصلك؟ لا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هذا أنت؟ ايه أنا الظل.